خفيف الأشجار تصوغ الأحلام قصيدة تدعو إلى أعراس بابلية بين العشاق على الضفاف المغربية في رحلة شاعرية. أقدم لكم الآن بعض البراعي الذين يتحسسون أقدامهم في رياض عبقرة، ونبدأ باللطيفة الخفيفة بنية أميمة بلتطوط مشكور. سلام الله عليكم أحبتي، فهذه بداية خطى ترسو فوق سطور الأشعار. شهدت صمود قلب المصاب بآلام الوحدة يعان، فما عاز روحي أن تقول وهي تفتقد طعم الأحباب. ستنسى اليوم الهموم وغدا ستعيد النوم والإحساس. حياة تدور بدون حساب، فأنت كوطن أمسى خراب. فعن ماذا تضاهي؟ عن ماذا تغتاب؟ لا تجعل في فؤادك مكانا للاكتئاب، اجعل من حزنك جمالا خلاب، واحيي ذاك الطفل اللعوب، ذاك الطفل اللعوب، واجعل له مكانا للارتقاب. فالحياة بيدك أنت وحدك تبني من الدمار وطنا خلاب، وحدك من يجعل البسمة تغتاب، وحدك يا ولدي، وحدك من ينطلق كالشهاب، وحدك من ينطلق.